وسهلا ومرحبا بكم في سحري بحري. اليوم spécial شوية خاطر باش نحكيو على المزود والمزوديه تحب تغني كي العمارسه الكبار في الفن الشعبي؟ لا لا لا، باش نحكي عليهم هكا هو انا المزوديه. تحب تكون عندك كليبات وتشارك في الحفلات وتعتلي المسارح؟ لا لا، سحري بحري وبالي ماسك والحمد لله. تحب تولي فنان؟ اوه استغفر الله العظيم يا رب. كلمي روحك يوسف، كلمي روحك، يعرفوك العباد عاقل، ما تنرفزش روحك، ما تنرفزش روحك. في جولة ربوح يكون غرامك الفن الشعبي والبدوي. يفك عليا عاد. المزوديه نتاعنا الصوت موجود تبارك الله، الموسيقى زاده موجودة، واللبسه بدينا نتحسنوا شوية، بقات مشكلة صغيرة واحدة كهو، الشعر. الشعر مثلا سمير لوسيف قبل 14 جانفي وسمير لوسيف من بعد 14 جانفي. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في سحري بحري. اليوم spécial شوية خاطر باش نحكيو على المزود والمزوديه تحب تغني كي العمارسه الكبار في الفن الشعبي؟ لا لا لا، باش نحكي عليهم هكا هو انا المزوديه. تحب تكون عندك كليبات وتشارك في الحفلات وتعتلي المسارح؟ لا لا، سحري بحري وبالي ماسك والحمد لله. تحب تولي فنان؟ اوه استغفر الله العظيم يا رب. كلمي روحك يوسف، كلمي روحك، يعرفوك العباد عاقل، ما تنرفزش روحك، ما تنرفزش روحك. في جولة ربوح يكون غرامك الفن الشعبي والبدوي. يفك عليا عاد. المزوديه نتاعنا الصوت موجود تبارك الله، الموسيقى زاده موجودة، واللبسه بدينا نتحسنوا شوية، بقات مشكلة صغيرة واحدة كهو، الشعر. الشعر مثلا سمير لوسيف قبل 14 جانفي وسمير لوسيف من بعد 14 جانفي. المتباري الثاني وليد التونسي و bien sûr البروكه. شعري بالحق. لا يزينا وليد، يزينا قال له شعري. او وليد مثلا قبل 14 جانفي ووليد من بعد 14 جانفي. شعري بالحق. No God please no no. كملوا مع بطل العالم في ال look اللي قبل 14 جانفي كان اسمه وليد الصالح، من بعد 14 جانفي ولا اسمه خوان رودريغو. اهلا وسهلا ومرحبا بكم في سحري بحري. اليوم spécial شوية خاطر باش نحكيو على المزود والمزوديه تحب تغني كي العمارسه الكبار في الفن الشعبي؟ لا لا لا، باش نحكي عليهم هكا هو انا المزوديه. تحب تكون عندك كليبات وتشارك في الحفلات وتعتلي المسارح؟ لا لا، سحري بحري وبالي ماسك والحمد لله. تحب تولي فنان؟ اوه استغفر الله العظيم يا رب. كلمي روحك يوسف، كلمي روحك، يعرفوك العباد عاقل، ما تنرفزش روحك، ما تنرفزش روحك. في جولة ربوح يكون غرامك الفن الشعبي والبدوي. يفك عليا عاد. المزوديه نتاعنا الصوت موجود تبارك الله، الموسيقى زاده موجودة، واللبسه بدينا نتحسنوا شوية، بقات مشكلة صغيرة واحدة كهو، الشعر. الشعر مثلا سمير لوسيف قبل 14 جانفي وسمير لوسيف من بعد 14 جانفي. المتباري الثاني وليد التونسي و bien sûr البروكه. شعري بالحق. لا يزينا وليد، يزينا قال له شعري. او وليد مثلا قبل 14 جانفي ووليد من بعد 14 جانفي. شعري بالحق. No God please no no. كملوا مع بطل العالم في ال look اللي قبل 14 جانفي كان اسمه وليد الصالح. جافي بقى وهلا لالي تيح التالي. استغفر الله العظيم يا ربي. هاي رجعت خويا، خليتها لكم واسعة وعريض.